أعزائي المشاهدين، اليوم إحنا فقرة جديدة من فقراتي بيقولوا عني ما بعرف أطبخ. أصدقائي اليوم أنا بدي أعمل لكم منقوشة زيت وزعتر. المكونات تبعت المنقوشة زيت وزعتر طحين وخميرة وملح وحليب وسكر وزيت وزعتر ومي. أنا هلأ بدي أعمل العجينة وأنا ما بعرف أطبخ. إجتني فكرة تانية. هلأ إحنا عجلنا العجينة بس ما بدي أحكي لكم كيف. هلأ إحنا بدنا نقطع العجينة قطع تانية. هلأ أنا قطعتهم، بتقولوا عني ما بعرف أطبخ. هلأ دور أرقهم. يا الله نسينا وين زيت وزعتر. بجيب معلقة صغيرة. وهيك أنا حطيت الزيت والزعتر. هلأ لازم نحطهم بالفرن. الله صراحة ريحتهم كتير زاكية بتشهي. أصدقائي هي أنا خبزتهم وسويتهم وصراحة ريحتهم كتير زاكية. هلأ وقت شو؟ وقت شو؟ وقت الضوء. صراحة طعمهم كتير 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 زاكي. يعني صراحة هدول إذا أكلتي منهم كتير ما راح تشبعي، كتير زاكين. أصدقائي بشوفكم الحلقة الجاي ومع السلامة. هلا بدي أخذ الأكل وأكلهم.